عبد السلام ابرود، هذا الدري مشكلة لا انا خلقت وكبرت هنا، مشكلة لا. كنت دائما ديك 15 يوم كنت دائما نهود معاه دائما. واحد يومين ما هودناش فيها، كان البارت والشتا. هي سبحان الله طاحت نهار الاربعاء، وصلنا نهار الاربعاء. الدري اللي تما انا، الدري انا هو اللي لقيته في النهار هذا. كانت يعني امكانية سبحان الله تحت واحد الحجره، يعني ديك البلاصة اللي ما كاينش يقلبوها بزاف، كيدوروا مني، يعني فهمتي شي اللي ننظر انا، فهمتي. ديك النهار هذاك يعني سبحان الله كنت هابط قبل ما نوصل تما، كنت كندعي كنقول يا ربي نلقاها. يعني انا ديك 15 يوم كان كنهاول مع الدراري وكنقول يا ربي نلقاوها باش اي واحد يرتاح، العائلة ديالها، يماها، حتى السلطات هما داروا الجهد ديالهم بصراحه. وعاد ارتحت انا من سيتها تما، ارتحت بزاف. وعاد الوالدين ديالها تا هما ارتاحوا الحمد لله. وصلت صراحة جبناها نهار ونهارناها حتى باش نقول لك، يعني الصراحة وقعت فيا بوغريا وما قدرناش تما نكملها، ما قدرتش نشوف فيها، يعني نزلت على الحجرة ما قدرتش نزيد نشوف فيها صراحه، فهمتي. صافي خاها محمد تا هو كان حدانا، يعني تشافى بوبري تا هو ما قدرش يكمل وزاد الحال. حتى الوالد ديك النهار، الوالد ديالها تا هو احمد كان معنا، كان اصلا معنا كيفتش ومي وسطنا، هو بيدو ما قدرش يكمل معنا، خرجوا الدراري. كنشكر الدراري المشكره لا كامل اللي هاودوا معنا. يعني اصلا حنا 15 يوم حنا كنفتشوا على السندوس. وكنشكر الدراري اللي عنده الحديد اللي هاودوا معنا كاملين. وكنشكر السلطات، اي واحد قال شي كلمة وفهمتي شي كلمة فيا انا ما نسمحلوش الشيء اللي كاين. والصراحة ما نقدرش نقول، اي واحد كيقول الكلمة ديالو بزاف الهضرة قالوا، فهمتي. ديك الدقيقة ملي سيبناها كيقولوا يعني كل واحد عنده داك الشيء وكذا، فهمت. هذاك اشاعات، ما كاينش ماشي هذا، فهمتي. اللي كان معنا هشام هو اللي عيط لهم وجاو، استغلنا على الطريق باش يدخلوا وجاو صوروها. عملوا الاجراءات ديالهم اللازمه. الله يهدي الاجراءات ديالهم. وملي جاو تما سقساو على الدري اللي لقاها، الدري اللي كانوا معنا قالوا له راه هو اصلا جالس معنا، بقيت معاهم تما تخرجناها. سولونا، ما يسولوني على شحال الغور، واش انت اللي لقيتها بصح؟ قلت لهم انا اللي لقيتها، والغرق تقريبا كانت 6 متر ونص.